السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع درس fonction énergie libre. On appelle la fonction énergie libre en fonction de l'élément. La fonction est définie par un F égale à U moins TS دي F. هنا المهم بدا أول حاجة قلنا هادي في الكور تساوي F تساوي U moins TS ديريفي غنخلو على الديريفي ندير ديريفي F ديريفي ديال U moins ديريفي ديال T و S صايي ديريفي ديال U هي كيف ترافاي عندنا شالو ديلتا هي دلتا ترافاي موان في تي في دلتا هي بليس تي دي دو اس. حنا علاش درنا بليس تي دي اس حيت واحد الانرجي ليبر وهذا غنديرو الديريفيات يعني غتمشي هادي تلقاني موان اس تي بي موان بي دي في يعني الفونكسيون تي دي اس. قالك كوم اف en fonction تي او في هادي كيف ما شفنا في الفيديوهات السابقين كنديرو الديريفي ديال اف بارابور الديريفي ديال تي ديال تي يعني ملي كنديرو هنا الديريفي ديال سيغ ديال تي نديرو هنا الديريفي ديال هنا دلتا في هنا الديريفي لا ميم شوز. وهادي هي هادي كنحل مع الديريفي هي موان اس وهادي هي موان بي موان بي موان اس يعني بحول إطار دونك هاهما شارحين دونك عندنا في الكادر عندنا فونكسيون لواحد لونطابي fonction on appelle la fonction l'entropie libre en fonction J. La fonction J هي H moins TS راه في آخر الشابيتر الثالث إن شاء الله غادي نقدم على ماشين ديال فوكو غندير واحد الريزومي شامل في كلشي ريزومي مشروح مزيان زوين والله تيعجبك. و un va différentiel de cette fonction c'est écrit دي غنديرو ديريفي ديال اش موان ديريفي ديال تي دي اس غادي نوصلو لواحد النتيجة ان دي دي جي كتساوي موان اس تي تي بلس في دي تي يعني غنديرو الديريفي ديال جي بارابور تي سيغ دي تي بارابور بي كونستانت دي دو تي plus delta J sur delta P par rapport à P constant T comme J égale à J en fonction T ou P. Par identification, on peut exprimer SV comme dérivé particulière de واحد صافي معروفين عندنا هادي هي موان اس وهاد لو في راه هي هادي ودي في راه هي هاديك تي عندنا cinquième عندنا relation auxiliaire en وثيتا relation بوماتيك دي دو اي ان forme différentielle totale exacte يعني دي égale T دي دو اس moins P في شنو كتعطينا ديريفي دلتا تي سيغ دلتا في دلتا دي سيغ دلتا في pour S par rapport à S constante égale à moins delta P sur delta S pour SV constante par rapport à SV constante. بالنسبة لدي H دي دو H هي forme différentielle totale exacte يعني أن H égale U plus P
دي H égale à T دي دي S بيساوي دي P، يعني غنديرو دي دلتا T سكوير دلتا P fonction H par rapport à S constante égale à delta P sur delta S constante par rapport à P constante. Deuxième relation maximale. يعني كي نجيو هنا relation maximale كنديرو ندخل الديريفي ديال تي ونجيو نحطو بي كنديرو دلتا بي سيغ دلتا بي وهاد اللي فيها دي اس كنديرو كونستانت فينا ميمشوش كنجيو نديرو دلتا في سي شنو علاش واحد هاد دي يعني كنقي دلتا اس اش غنديرو هنا على بي اللي فيها دي غندير بي كونستانت دي اف une forme différentielle totale exacte avec f égale à h moins ts. يعني دي f égale à moins st moins p dv يعني دلتا s sur دلتا في علاش هي واحد تي كونستانت عاوتاني شنو كتساوي لنا هي دلتا بي sur دلتا تي في كونستانت